في اغنية محدده؟ في اغنية احبكم، دائما الناس لان هي تتكلم عن الحب وعن انت تحبها هذه الاغنية؟ احبها. يعني من اقرب الاغنيات لك؟ لان كل اغاني ما بس عندك أغنية بس مفضلة احبكم. قريبة لك؟ يعني احبكم احسها قريبه علي اكثر يعني. احبكم كلمة ما تفارق لساني، نسمعها؟ اسمع. يلا، okay. احبكم كلمة ما تفارق لساني، وبعدكم ما عشت عمري عساني. احبكم كلمة ما تفارق لساني، وبعدكم ما عشت عمر عساني. أحبكم ما أعيش بلا هواكم، ويظل محروم قلبي الما نساكم. يحبكم ما أعيش بلا هواكم، ويظل محروم قلبي الما نساكم. خذتكم قسمتي لإنسان ثاني، بعدكم ما عشت عمري عساني. خذتكم قسمتي لإنسان ثاني، بعدكم ما عشت عمري عساني. أحبكم والله أحبكم، أحبكم والله أحبكم، أحبكم أحبكم، أحبكم كلمة ما تفارق لساني، بعدكم ما عشت عمري عساني. أحبكم كلمة ما تفارق لساني، بعدكم ما عشت عمري عساني. أحبكم ما أعيش بلا هواكم، يظل محروم قلبي الما نساكم. أحبكم ما أعيش بلا هواكم، يظل محروم قلبي الما نساكم. خذتكم قسمتي لإنسان ثاني، بعدكم ما عشت عمري عساني. خذتكم قسمتي لإنسان ثاني، بعدكم ما عشت عمري عساني. أحبكم والله أحبكم، أحبكم والله أحبكم، أحبكم أحبكم. تعبنا صوتك. لا، بالعكس. طبعا فرقة شكرا، فرقة شكرا، فرقة شكرا، فرقة شكرا، شكرا لكم تعبتوا ويانا. حاتم، من شوكت اكتشفت انك عندك موهبة الغناء؟ من اي عمر؟ أنا من وأنا صغير، يعني كنا بمدارس ابتدائية وكنا بحفلاتنا ونغني، يعني كنا صغار، بس ما كنا نتوقع بأن واحد يصبح نجم أو الحمد لله شوي شوي. اغنية كنت يعني انت صغير تتدرب عليها وتشوف نفسك يعني مطرب عليها و okay. هي اغاني كثيرة، بس واحد ليش تحرجيني غير؟ ما في بالك اغنية؟ ما نسيتهم كلهم. زين، اغنياتك الجديدة يعني حبيت كلها تصورها يعني لو كيف؟ والله اختارت يعني الشريط الاخير حبيت كلها صاروا، لان يعني حتى الناس يعني من يسمعون الاغاني ما في وقت تختلف عن الثانيه، كل الاغاني كلها حلوة يعني. كلها حلوة. ما حبيت تسوي دويتو؟ فكرة الدويتو كانت شائعة والله في بعد الآونة بعد الأخيرة. يعني انا لازم اعمل دويتو فد فنان عراقي يعني عشان فنان تفهمني عراقي. وافهم. في ببالك يعني فنان محدد او مطرب بعد والله محدد او مطربة؟ يعني بعد نهائيا. ان شاء الله على المستقبل واحد. لا، يعني انت قدمت اغنيات طبعا باللحن الخليجي. إيه. مع غنيت اغنية للشيخ نهيان بن زايد و اي اغنية كانت؟ كانت اغنية خلك مع اللي حبهم قلبك، بس ايقاع عراقي جورجينا، اسمعها. نسمعها، يلا okay. لا حاتم، ممكن نسمع.